يب هكا نلقاو كعبة الكاكاو. حنحضر فيديو حيفرجينا كيف هيدا ال machine تستخدم. الشيف حمزة من متحف الشوكولاتة في لبنان. صباح الطقس اليوم يا لطيف، تفرج الطقس، يا ربي العمل عليك، يا ربي العمل عليك. باش نمشي لبلاصة اسمها شامون، أول متحف شوكولاتة في الشرق الأوسط. يا بسم الله، هذا هو متحف الشوكولاتة في لبنان. السلام عليكم. أول حاجة تعملها لازمك خذ ticket 35 دولار. شنو فيها؟ museum ticket مع workshop praline مع الشيف. معناها تعمل تجربة مع الشيف. مزبوط، اول شيء حتعمل tour بال museum تتعرف على ال history لل chocolate، وبترجع من بعدها بتعمل ال chocolate workshop مع الشيف. ملا جو، يا بسم الله. هذيك الكوجينة apparemment. هذه هبة، أهلين هبة، هي ال guide متاعنا في متحف الشوكولاتة. تفضل. ربي يفضلك. شنو هو هبة هذا؟ هيدا ال fruit هي عادة بتطلع على الشجرة، ما في منها بلبنان أبدا لأنه هي بحاجة لطقس استوائي. هكا نلقاو كعبة الكاكاو، كيفاش تولي شوكولاتة ولا ماني عارف. ثلاث أهم أنواع من الكاكاو هلا اللي هن criollo، forastero، trinitario. كيف بدنا نعمل ال chocolate؟ so نحن قلنا انه بحاجة لبذور الكاكاو، okay؟ so بياخذوا هدول البذور، اول شيء ببلشوا يحطون بورق شجر موز لحتى ورق شجر الموز بيسحبوا ال bad smell، يعني بيخلوهم يستووا للبذر، وبنفس الوقت بيتركوهم من 7 ل10 ايام لحتى تتحسن طعمتهم وريحتهم، okay؟ بعد هيدي العملية بحطوهم بالشمس كمان من 7 ل10 ايام لحتى تنشف البذرة. بهيدي العملية الرطوبة بتنزل من 60 ل 6% وبيصيروا قادرين، حتى لونها بيتغير لانه هي كان لونها مثل ما شايفين هون white، pink، purple، okay؟ بس لما يحطوها بالشمس بيتحول لونها ل brown مثل ما شايفين. بنرجع بناخدها على ال kitchen، بنحطها على النار، بنحمصها. بعد ما نحمصها بنطحنها، بنرجع بنحطها على النار. زبدة الكاكاو اللي موجودة بقلب البذرة بتدوب، لما تدوب الزبدة بتتحول ل cocoa paste، عجينة كاكاو اللي هي منها نحن بدنا نعمل chocolate، okay؟ so we add sugar and milk، بصير عندنا milk chocolate لحتى نقدر نعمل ال white وال dark، رح نشوفهم بتاني museum. هول الوان الكاكاو، ال seeds مثل ما شايفين لونهم white، pink، purple، مثل ما حكينا الوانها بتختلف، بس ال white part هي ال fruit اللي فينا ناكلها. هون عم بيقولوا لنا انه في انواع من الحيوانات بحبوا ياكلوا ال fruit، so بيساعدوا على زيادة ال production للكاكاو. هلا رح نحكي عن first discovery، اول اكتشاف اكتشفوه بالعالم اللي هي بالاندا، هي منطقة بجنوب الاكوادور، اكتشفوها من 3500 سنة قبل الميلاد. كانوا عم يحفروا، فجاة بيلاقوا هيدي ال piece، بيلاقوا بقلبها مادة اسمها theobromine. هيدي المادة موجودة ب cocoa tree، موجودة بالشاي وبالقهوه، بس هن يعني عرفوا انه هي خاصة بالكاكاو لانه كانوا يدقوا بقلبها بذور الكاكاو. هيدي replica، فهذا الشيء بدل على وجود الكاكاو بالاكوادور. هلا رح نحكي عن اول ناس اكتشفوا شجرة الكاكاو اللي هن ال Mayans اللي عايشين بمكسيكو، هن group of people او tribe، قبيلة من ال Red Indians. ال Mayans بلشوا يعملوا الكاكاو، عملوا كل ال process اللي حكينا عنها هنيك، عملوها من spicy drink، يعني ما عملوا شوكليت، كانوا يعملوها spicy، وهيك كانوا يكتبوا كلمة كاكاوا عند ال Mayas. الاستيك هن تاني tribe من ال Red Indians كمان. هذم المايا كانوا يكتبوا كاكاوا. كاوا. صح. وهذم الاستك. second tribe، okay؟ هن احتلوا ال Mayans وحكموا اراضي بعيدة عن اراضيهم، فما حصلوا على بذرة الكاكاو. ليقدروا يحصلوا على البذرة ال Aztecs جبروا ال Mayans يدفعوا لهم taxes بال seed، so صارت البذرة هي العملة عندهم، وهيك كانوا ينقوا التجار صار ليروحوا ينقلوا الكاكاو من منطقة لمنطقة تا ما حدا يشوفهم، ويغطوا لهم وجههم ب black paint تا ما يتعرضوا للسرقة والقتل، لأنه البذرة هي العملة. مين أول بلد عمل chocolate؟ so هن Spanish people أو Spanish man اسمه كورتيز. كورتيز وصل لعند المكسيك. اجتمع مع ال king of the Aztecs، ملك الاستاك اللي اسمه مونكتيزوما. كانوا يشربوا ال spicy drink ب golden cup، فلما وصل كورتيز لعندهم ضيفوه من ال spicy drink. ما حب الطعمة قد ما حب أهمية هيدا ال drink اللي موجود بقلب كباية الذهب، فقرر انه ياخذ الكاكاو على اسبانيا. فعملوا حرب مع بعض المكسيك والاسبان، وسرقوا وربحوا الحرب الاسبان الحرب واخذوا الكاكاو على اسبانيا. باسبانيا غيروا الوصفة من spicy ل sweet وبلشوا يعملوا chocolate. so اول بلد عمل شوكولا فعليا هن Spain. هلا رح نشوف هون ال seed. مثل ما قلنا انه هي money grows on trees، so مثل ما عم نشوف هون انه الارنب كان حقه 10 cocoa seeds، يعني to buy a rabbit you should pay 10 cocoa seeds. ال 1 egg كان حقها 2 cocoa seeds. ال 3 بندوره، شو بتقولوا بندورة بتونس؟ طماطم. طماطم حقها 1. معناه الطماطم كانت تتباع ببذرة كاكاو. ثلاثة طماطم. ثلاثة طماطم. صح. كانوا يتباعوا ببذرة. ببذرة كاكاو. هون رح نشوف كيف كانوا ال Mayans، اللي هن اول قبيلة عملت كاكاو، كيف كانوا يكتبوا الاحرف، so ال alphabet عندهم. هذه ال alphabet بتاع ال Mayans. نطلع على ال garden. هيدا ال part نحن بنعمل فيها animation، نعمل فيها games، وحتى فيكم تتصوروا. آه، شوف شوف يا اخوي، الاناكوندا هذه espace instagrammable، تفرج، تقعد، تتصور، محلي. هلا رح نفوت على تاني museum، رح نشوف real pieces كانوا يستعملوهم من قبل. so حنشوف اول شيء ال first cup اللي كانوا يشربوا فيها الكاكاو، كانوا يعملوها من from fruit اسمها جيكارا. هيدي الجيكارا كانوا يقصوها بالنص، يحفوها outside من ورقة اسمها ziricote. هي الورقة ملمسها مثل المبرد، can you touch it؟ okay، بيرجعوا بيعملوا عليها design لحتى يشربوا فيها الكاكاو. بعدين تطوروا، صاروا يعملوا السيراميك والفخار، واللي كمان these are real pieces. هذا من الاواني اللي كانوا يشربوا فيها مظبوط. الكاكاو. مظبوط. اذا بدك نبرم نشوف هون مثل مطبخ كانوا آه، شو يستعملوه محلاه. ليعملوا الكاكاو. so هيك من زمان كانوا يعملوا الكاكاو. هول هن البذر بيحطوهم على النار مثل ما قلنا، بيرجعوا بيطحنوهم. طريقة صنع الكاكاو هذه. صح، اول شيء. بعدين بيطحنوهم هون، بيصيروا مثل powder. لهنا يهرسوهم، يطحنوهم كما يقولوا اللبنانيين. بيرجعوا بحطون على هيدي مثل حجره مع شوبك كان اسمها mano and metate، okay؟ احنا في تونس نقولوا لها القلقال. القلقال، حلو. هيدي هي the real one. بعدين بتذوب ال butter، هيدي بتساعد انه زبدة الكاكاو تذوب لحتى يتحول ل paste. بعدين بيزيدوا لهم ال spicy and peppers وال corn ليعملوا كاكاو. هيدي العصاية اسمها molinillo، كانوا يستعملوها ليعملوا فوم، رغوه للكاكاو. شو يعني رغوه بالتونس؟ لا، احنا نقولوا ال mousse. mousse، okay. so هيدي ال molinillo اللي بتعمل موس بلشت ب wood مع corn، بعدين صارت هيك. اغزر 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 اغزر. كانوا كثير creative، ما كان في machines، كانوا يستعملوا كل شيء كل شيء handmade. يدوي. صح. وهول cups كمان كانوا يشربوا فيهم من قبل. اغزر الماكينات. حتى هيدا ال jar كانوا يستعملوه ليعملوا موس، كان له فخت ليعملوا ينفخوا بقلبها لتطلع الموس بقلب هاكا ينفخوا من غاديكا باش يطلع هيدا tube في بقلبه فخت، بينفخوا بقلبه، okay؟ okay. حننتقل ل sugar press. sugar press هي من صنع الاسبان، لانه الاسبان هن اول ناس زادوا السكر على الكاكاو، so عملوا sugar cane ليطحنوه بقلب هيدا ال machine. بحطوا ال sugar cane بالنص، بعدين بيبرموا هيدي، فبيبرموا الدواليب عكس بعض لحتى ينزل ال juice اللي هو sweet juice. حنحضر فيديو حيفرجينا كيف هيدا ال machine تستخدم. لهنا يحطوا لك الفيديو باش يوريوك كيفاش يستعملوا الماكينة هذيك. معناها شوف ال live غاديك. هيك كانوا شوف يعصروا هذه. الشوكولاتة. l'exposé بالحق تجربة غير عادية. هيدا ال moule اللي كانوا يستعملوه ليحطوا بقلبه هيدا الكراميل اللي غلوه يعني حطوه على النار. غليوه يعني. صح. بعدين بيصفوه، بحطوا شيء من فوقه ليعمل هذا. press، بيرجع بصير يصفي من تحت ال extra liquid. معناها الماكينات لهنا الكبار عندهم فيديو، يحطوا لك الفيديو باش تشوف قبل كيفاش كانوا يستعملوها. هون رح نشوف الادوات اللي كانوا يستعملوهم الاسبان لحتى يعملوا السكر، المبرشه، المطحنه والادوات من حديد. كان سكر لونه بني من قبل، بعدين تحول لابيض. من بعد ما انتقل على اسبانيا انتقل على فرنسا من خلال الزواج. في اميره تزوجت امير من فرنسا وصار في شوكليت بفرنسا، وهيك طور كمان ال kitchen. هذه القصة اللي متاعهم. صح. وهيك كان تطور شوي ال kitchen، بطلوا يستعملوا هيدي الحجرة، صاروا يحطوا نار بالطاولة لحتى يعملوا ال paste. اما هون رح نشوف ال difference بين الاسبان اللي كانوا يعملوها، المشروب اللي كانوا يعملوه الاسبان، والازتك اللي هن بلشوا بحر بعدين انتقل صار مع سكر sweet. So كل كبسة بتكبسها ببين فوق شو هو. هاي اغزر باش ننزل لنا تشعلي هذيك. هنشوف هذه شنو؟ فلفل مكسيكي. ها فلفل حار. وين تونس؟ ها هو فلفل حار. هونيك الاسبان. سكر، hazelnut، almond. لوز. هو اللوز. محلية الفكرة، معناها كل حاجة معناها تنزل عليها تشعل لك تلقاها البذرة متاعها. هون عندنا real pieces عملهم artist اسمه ستيفان لورو، هيدول معمولين من شوكليت. هيدم بالشوكولاتة. صح. هيدي machine كانوا يطحنوا فيها البزر، من بعد ما تطوروا بطلوا يطحنوا على ايدهم، بيطحنوا بهاي. وهيدي لحتى ال paste يصير يعني طري. أرق. صح. أرق، يعني باش تصير الورق يولي ورقة رقيقة، كانوا يعملوها لهنا. كما توا احنا في تونس نعملوا البيتزا، معناها عندنا des machines يشبهوا لهم للعجين. للعجين. صحيح. هذه بالشوكولاتة. هذه بالشوكولاتة؟ مزبوط. عملنا قوة صديقي. هيدا artist اسمه ستيفان لورو. هو اللي صنعهم، يعطيه الصحة. أول معمل بلبنان عمل شوكولات هو غندور، جاب البذرة وصنعها وصار يعمل شوكولا. حتى دندي كمان قديم وبعده لهلا بلبنان. هذه ماركات لبنانية، غندور. هون ال difference بين white milk and dark chocolate، مثل ما كنا عم نحكي جوا وقلنا حنشوفهم هون. So هون ال pourcentage لكل مكون كانوا يستعملوه. هذه الشوكولاتة البيضاء. صح. البلا حليب. الشوكولاتة البيضاء بتنعمل من زبدة الكاكاو. زبدة الكاكاو. Yes. هذه الشوكولا عشان هيك blanc. لونها أبيض. هذه الشوكولاتة بالحليب. صح. هذه المكونات نتاعو. و chocolat noir، اعطينا المكونات بتاع ال chocolat noir. ال chocolat noir هو بيحطوا بقلبه ال paste اللي هي الكاكاو، شوي سكر، شوي butter، بس الكمية الكبيرة أكيد هي ال paste مثل ما شفنا. Okay؟ هول ال moule اللي كانوا يستعملوهم ستينلس من قبل، كانوا القوالب. قوالب كانوا يعملوا فيهم أشكال للشوكولاتة. هذه القوالب. هيك بلشت القوالب. شوف حجر، لهنا. بعدين صار ستينلس، بعدين صاروا يعملوا polycarbonate mold، رح تشوفوه انت وعم تشتغل جوا. بعد ما صار في technology، صار في machines لحتى لا متطور، هذا صح، كله متطور. مزبوط. هيدي ال machine اخترعها رودولف لينت، ما بعرف اذا سامع عن شوكولا لينت من قبل. اكيد. شوكولا لينت هو رودولف من عائلة لينت، عملها لهيدي ال machine ليصير texture ال chocolate melted اكثر، فما وصل للنتيجة اللي هو بده اياها الا صدفة. راح على الصيد، رجع بعد 3 ايام، لقى هيدي ال machine دايرة بقلبها ال paste وداقها ووصل للنتيجة اللي هو بده اياها. نشوف مدام دو سيفينيه، مدام ادمنت على الكاكاو، كانت تكتب novels، فكتبت بال novels تبعها عن ال addiction اللي عندها اياها. كانت كثير بتحب الكاكاو، ما فيها تعيش بلا ما تشرب كاكاو، بس اكيد شكلها بتشرب dark لانه ضعيفه. اخر شيء تقريبا رح نشوف ال jars اللي كانوا يشربوا فيهم كاكاو من فرنسا ومن بلجيكا، من اسبانيا، من فرنسا. اذا بتلاحظ انه بكل jar في عنا ال molinillo اللي بتعمل موس وال bec بيجي مروس كرمال لما بيصبوا الكاكاو تعمل موس اكثر. فعملوا كبايات اسمهم moustache cups. moustache cups. الرجال ما يطلعوا ال moustache تبعهم كاكاو. اغزر، معناها اللي عنده شلاغم اغزر. والله قوة. Yes، وهون كرمال اللي كانوا يتجولوا بالعربية عملوا ال trembleuse لما تهز الكباية، ثبتوها بقاعدة. معناها كي يركبوا في العربية يغطيوها باش ما تكبش. مزبوط، كرمال ما تهز. كرمال ما تهز. العالم كلها بتعرف انه الشوكولا ما له benefits، فهون رح نشوف انه الشوكولا عنده benefits، مفيد. كل ما قللنا السكر كل ما استفدنا اكثر من الكاكاو وال chocolate، so اكيد عم نحكي عن dark. هذه معناها المنافع نتاع الشوكولاته. تبع الشوكولاتة. منافع اللي بتمشي للمخ واللي تمشي للرواري، للكبده. بتخفف السعلة، غنية بمادة الثيوبرومين اللي حكينا عنها جوا، هي اللي بتخفف السعلة، غنية بمضادات الأكسدة فبتحمي الكبد، بتحمي من تسوس الأسنان لأنها غنية بالفوسفات وغيرها من الفوائد. والاخر يقول لك يزي من الشوكولاتة راهي تعمل السكر. توا هذه من اهم المراحل اللي باش نقوموا بها، اللي باش نصنعوا الشوكولاتة بيدينا. حيكون معك لحتى شيف حسين، السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا. كيفك؟ تمام، شرفت شيكو ستوري. ربي يفضلك. هذا الشيف حسين هو اللي باش يبدا معايا كيفاش باش يوريني نصنع الشوكولاتة وناكل الشوكولاتة بيدي. اول حاجة يلزمك تلبس الحيوانات. باش نجربوا شوكولاتة ترى. هذاك علاش جيت جيعان، ما كليت شيء يا شيخ. هلا بناكل، نحط وين؟ الشيف حمزة من متحف الشوكولاتة في لبنان. هو يا اخوي هاي الشوكولاتة. شنو باش تعمل لنا شيف حسين؟ انا اخذت الشوكليت من هون، نحن بالبيت ما في عندنا machine. عندنا هيدا ال shot، بنحط بقلبه chocolate drops او block، بندوبهم على الميكروويف، الشوكليت ما بتدوب لتصير حرارتها 40. بعد ما ندوبها ناخذ حرارتها 40. بالماكينات زادة يقيس واحد. انجح طريقه لنشتغل فيها نحن بالبيت لازم نعمل هيك. يوبس. بنحط التلتين على الطاولة وبنخلي التلت هون، بنمدهم بهيدي الطريقة هيك. هيدي أنجح طريقة لنعمل فيها ال tempering. وقلب. برجع بجمعهم هيك. هيدول اللي هون حرارتهم 45. هذوكم الحرارة بتاعهم 45. واللي عم ينزلوا من هون حرارتهم 29. أنا بكبسة زر. باخذ السخن بارد، بعمل له tempering، جاهز للشغل وللاكل. واضح. بالبيت ما فينا نعمل الا هيدي الطريقه. واضح. شيف، وقتاش باش نبداو ناكلوا؟ حناكل حناكل. جبد القالب وباش يحضر لنا الشوكولا هذيك، معناها القالب هذاك. نحن عملنا tap كرمال ال bubble. بالبيت هيك بنعمل. نحن هون على ال machine هيك بنعمل. شفت بالماكينه ال vibration تصير هكاك. صح. وبالبيت نهزوها. اذا بدنا هيدا الشيء ساده، ما بدنا نحط شيء بقلبها، بس بننظفها ونحطها بالبراد. نحن بدنا نحط شيء طيب بقلبها، بدنا نعمل shell، لازم نعمل هيك. معناها كي تحبها من غير حشو من داخل تحطها طول في ال congélateur، كي تحبها بالحشو تهز الفوق وتسيب. هيك فارغة juste، معناها البراني apparemment ما نعرفش شنو باش تحشيها خويا. بدي احط بقلبها praliné hazelnut، كريم البندق مع الشوكليت. هذه كريمة البندق. ومن بعد تغطيها بالشوكولاتة. فهمت الطريقة، أنا توا فهمت الطريقة. هذه باش تجي محشية بالبندق، كريمة البندق. أنا بدي أحطها بالبراد 5 minutes. بعد ما تحضر يحطها في ال congélateur تقعد 5 دقائق. بعد 5 دقائق يخرجها كيف هكا حاضرة. هيا هيا يا خويا، هيا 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 هيا، يا بسم الله يا بسم الله. كمحشية. نزيد ناخذ شافة. باهي. أنا ما عينيش لو شافة مش مشكل. لازمك تجي جيعان خاطر باش تكملهم انت هذوما، ومن بعد تزيد تصنع شوكولاتة تروح بها تاكلها bien sûr. انت حتعمل مثل هو. ماذا بينا؟ مش تزيدني؟ هات يا شيف هات. باش يقتلني بالشوكولاتة. اقسم بالله بنينة على الاخر. وتوا انا اللي باش نصنع الشوكولاتة. اول حاجة لازم نلبس les gants ونقعد لهنا. هذه table de travail وين باش نصنع الشوكولاتة. تو تشوفوا الفن، تو تشوفوا الفن. هاي يا خويا، يا بسم الله. يلزم les gants. في دخت انا بالشوكولاته يا شيخ، اقسم بالله دخت بالشوكولاته باش ندوخ. حاضرين توا؟ حتعمل بهيدي الطريقة هيك. هاي. بهيدي السرعة. بس نعبيها كلها، بدك تعمل هيك، بدك تعمل هيك. فنان انا في الشوكولاته ما مشي. خلي عباها الشيف اخوي، الله يبارك يا شيف. باب باب تجربة بالشوكولاتة يا معلم. فهمت شناكل نصنع هكا مليح. هيدا اعمله هيك خبط. مليح. ابصر ابصر قصدك الفن، ما شاء الله ما شاء الله، ابصر ما شاء الله. هيدي ملقط هيك ملقط، وهيدي حنفسية هيدا. تاكل يا جماعة. با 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 با. 1 2 3 1 2 3. هلا هيك نحط شفامين لهون. هيك توا صح هيك. nice. واحد غاطس في الشوكولاتة يا اخوي على الصباح. السعادة السعادة السعادة. با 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 با. بسهم كلهم كلهم، ما تشتغل فيهم كلهم. اي والله مش يقتلني بالشوكولاته، مش يقتلني، خلي يكونها ما تخدمش بها. وانا ما عينيش، صدقني لا عين. هي عندك شو واحد اخرى يا شيف؟ ولا تجربة جيب لي واحدة أخرى معبي تفرج. لا ولا مش يقتلني بالشوكولاتة. ما عمل شيف؟ نزيد؟ زيت زيد. باش نعمل واحدة أخرى، معناها عجبته خدمتي قال لي عاود لي واحدة أخرى باش يبيعها. اشتغل صح، برافو. شكرا شيف. هذا يكتب عليها اسمي واعرضها في المتحف. حط لها اسمي واعرضها في المتحف. هذه ما فهمنيش شيف. فهمت فهمت. فهمت؟ حط عليها اسمك ونحطها بالمتحف. يرحم والديك. فرج. لازم تخبطها. قال يرجع خبطها. زيد شيف، فما حاجة؟ صلح لي يا اخوي، صلح لي. با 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 با، باش عمل لي شيف؟ شو؟ يحط لي قلب شوكولاتة. قلت لك اقسم بالله باش تقتلني بالشوكولاتة شيف. قلب الشوكولاتة باش ناكلو ذي من بعد. هذا بتاخده معك. باش ناخده معاي. نرجع نخبطها. هاي يا شيف. انا زاد باش نعملها. هيا. هيا. يوب. ملا جو. 1 2 3. زي ما تهبط تفرغ. من هون لهنيك. nice. شنو رأيك في الخدمة شيخ؟ ممتاز. ممتاز؟ الحمد لله. لكنها شيخ وخي ايش عملت لك؟ ايش عملت لك يا شيخ؟ ما شاء الله ما شاء الله. هو القلب بتاعي. هذه الشوكولاتة أكيد أنا أكلها من بعد. لا ما احلاه، والله ما احلاه. اغزر هذه البلاصة الكل نتاع معناها الكوجينه اللي تجرب فيها les mises en place، معناها les tables de travail تاع يبدا فما هكا expérience نتاع شوكولاته. زيد العشاء شاف يعني قتلني، اقسم بالله قتلني، دوخني الشوكولاته. حتى في ال congélateur راسك كيفاش ولات. déjà عندهم les congélateurs نتاعهم spécial شوكولاته، يسخن وامية ويبرد وامية. بدك تحط ايدك هون هيك. ها؟ تعمل هيك. نفس. واضح. ما تطلع. ما نطلع لفوق، واضح. هذه كريمة الفستق. هيدي لوتس ونوتيلا وكريم البندق. كريمة البندق واللوتيوس و hazelnut ونوتيلا. هيدي عشان تكون طيبة لازم مرة واحدة تاكلها. والله لا حاب يعف يا شيخ، باش تقتلني ما عادش فيا. اوي اوي اوي، ملا بنا ذي، اش وكلتني يا شيخ؟ طيب. طول بالك. اوصل لهنا. لو جاب لي دبوسة ماء، مازال ناوي توكلني يا شيخ؟ ما زلت ناوي توكلني؟ يا وفات هذا يا شيخ، شنو نزيدها؟ هات بلاك أخرى هات. كلهم لإلك هولي، كلهم لإلك. ربي يفضلك يا شيخ. هيدا ذي. المتحف هذي بالحق هي. شنو هو ذي؟ وانا ما جاني وقت يا شيخ، بالحق في بني السكر. اقسم بالله العظيم ما زال يوكل. انظر كيفاش طلعت. هذوما هاو القلب، هاو القلب احضر. انظر اغزرك الخدمة الصحيحة، اقسم بالله خدمة صحيحة ما شاء الله. ملا تجربة بالحق، ملا تجربة. ليش في يزي من الشوكولاتة؟ هذه المرحلة الأخرانية باش نسكروا. باهي. هذه المرحلة الأخرانية باش نسكروا الشوكولاتة معناها من فوق، باش يجي معناها تولي شوكولاتة محشية. هذا كيفاش؟ هيدا زادا صح. باش يكتب لي حرفي مريكي هاكا حمزة في متحف الشوكولاتة. تفضل. هاي توقف هون، نعمل هيك لتحت. لازمني نكمل خدمتي. محلاها تعمل شوكولاتة بيديك، بعد تروح بها تاكلها صنع يديك. هذيا خدمتي يا خويا. هيا كيف كان شغلي يا كثير حسين؟ منيح، سوبر منيح. الحمد لله. إيه، الحمد لله. هاكا الحرف نتاعي حضر القلب. هذيا من عاش ال boule نتاع الشوكولا. لا شنو جاب لي زاد chocolat chaud. اقسم بالله الشيف هذايا ناوي لي على نهار شوكولاته. تحط ايدك هون. ها. هيك بوش. باهي. بعدين احمل هاي خبط هيك. واضح. عليها شوي، خبط هيك تطلع فاضية قدامك. thank you chef. حاضر. تفضل. بعد ما حضرنا الشوكولاته كل شيء حطيناه في ال congélateur، وتوا حاضره الشوكولاته نتاعنا. خليني نجرب كيفاش باش نخرجها. هيك توا نعملها ضربة بهذيا. برافو. كيف رأيك في شغلي شيف؟ بتجنن. بجنن حتى في لبنان بجنن. هيا اغزر اغزر الخدمة وكل الفيانة. qualité رهيبة. هذه الباكو، هذه الباكو وين باش نحط الشوكولاتة نتاعي نروح بها. مازال عندي واحد اخر، مازال عندي واحد اخر. ها هو نفس العملية. بس خبط عليها منيح. خبط عليها منيح. عليها خبط. ما شاء الله ما شاء الله، كويسة كويسة ما شاء الله. تفرج هذه المحشية، هما الزوز محشيين. ها اما هذه بك بالنوتيلا وال نوتيلا واللوتس وال hazelnut والكندر. والكندر. توا المرحلة الأخرانية نحطوهم في الباكو. هون منها هيدي. يزيد يا شيخ. على الكاميرا نصها. يا شيخ وخير باش تقتلني يا شيخ شوية. تفرج تفرج مدي بالله. اللي بالبشكوتو محشي بال تشيز كيك. تشيز كيك. strawberry. محشي بالمعجون. هذه خليتها نهزها شيخ، اقسم بالله باش يقتلني بالله. حمزة. كيفاش نعبيها؟ مثل ما هن هون يعني مثل بيديا؟ ما هن. بعطيك gloves. اعطيني جو. ملا تجربة، ملا تجربة محلاها. بنينة لك. خذها تو خليها من بعد. تفضل. طيب يعني بتشبع. طيبة على الآخر. نحطوا فوقهم ورقة ونزيد نحطوا ال partie هذي. هاي. عايشك شيف. من بعد ما تقوليش عاونتك. ها عملت وحدي انا شيف. ها وحدي عملت. اقسم بالله باش ندوخ بالشوكولاتة، باش ندوخ بالحق. ما شاء الله. وهكا ال box متاعنا يكون احضر. نظلو خلينا نحيو الكون. باش نحطو القلب. هاي حط لي قلب وحرفي يا شيف. اها. ما عليه والله ما عليه، حتى تهزهم souvenir ما عليه. هذيك جوا عشان ما يوقعوا. ايه تاع لا غالب l'emballage مش spécialité نتاعي. خويا لا غالب انا شيف مانيش تاع emballage. با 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 با. شوفك ال box محلاه يهبل. هاي الشوكولاتة لهنا، لازمنا ناكلوا شيف ها؟ بلشنا هيك وبنخلص هيك. Yes، بدينا هكا وفينا هكا زين. وعندهم لهنا ال magasin نتاعهم وين يبيعوا الشوكولاته. هيا نعملوا دورة على الشوكولاته. فما برشا انواع نتاع الشوكولاته. هذه chocolat chaud، hot chocolate. برشا انواع. هذه tartinée. تفرج محلاهم، برشا انواع نتاع شوكولاته، تاع كيك زادا. فما les box لهنا نتاع الكيك. تفرج محلاهم les box الاخرين. Porte-clés شوكولاته. هي الماكينة متاع الرغوة تقريبا. الحقيقة محلاه. من أروع التجارب اللي تعيشها في حياتك. لا والله بالحق الشيف مش حابب يسيبني. شيف شنو باش تعمل؟ بضيفك ice cream. قال لي باش نضيفك ice cream بشوكولاته. فانيلا وشوكولات. شوكولاتة فيزت. ربي يفضلك يا شيف. هاي وريني يا خويا زي ال ice cream. اي يغطسوا في الشوكولاتة زادة. لا ولا باش يقتلني بالشوكولاتة. هذيك chocolat noir، هذه chocolat blanc. والله قوة صديقي، قوة. حط في ال box نتاعك. وبعد زينهم. هاي بوفريوة، M&M's، فلفول. شو يحط dosage زاد. يا شيخ، يا شيخ، ايش عملت لك يا شيخ؟ بالله شنو رايكم؟ بالله شنو رايكم؟ العباد اللي لهنا بالحق ما همش عاديين، فرحوا بيا ما عندكش فكرة. ربي يفضلهم، يعطيك الصحة يا شيف، وربي يخليك. شرفنا. بالحق حسن استقبال، حسن ضيافة، من أروع التجارب اللي نجم نعملهم في حياتي، وما تتنساش كتجربة. شكراً. شكراً شيف. هذه بسيسة القهوة في متحف الشوكولاتة في لبنان. كيما فرحوا بيا بالشوكولاتة نحب نذوقهم البسيسة من القيروان وناخذ رايهم. خذيت صحن حطيت فيه البسيسة، هذوكم المغارف. السلام عليكم. وعليكم السلام. هيا خويا، هذه اسمها بسيسة. تعرفوا البسيسة ولا؟ لا لا ما بنعرفها. ذوق. بسيسة تونسية. هذه بسيسة تونسية من بس القيروان. بس بتونس، يعني الجزائر، المغرب ما في بسيسة في الجزائر تقريبا، أما معروفة في تونس. Okay، وبتنعمل نفس الشيء؟ أنا نحب القهوة، عملوا لي بسيسة بالقهوة في القيروان. شو في كمان غير؟ فما بالفاكهة. الفاكهة. فما كتير أنواع بالبسيسة. واعطيني رأيك في بسيسة القهوة. C'est fort. واو، ملا قروان يا صديقي، ملا قروان في متحف الشوكولاتة في لبنان. البسيسة رهيبة. قال لك، قلت لك باش تذوق. Ça a un goût fort, oui. Je ne reconnais que le café. بنينة، باهية. يعني زهرة. Good. زهرة طيبة. Très bon. Très bon. هبة تنجم تذوقها؟ يلا. هبة ال guide متاعنا. واعطيني رايك بصدق هبة. يلا. هلا انا بحب القهوة. حده. فيها طعم. فيها. فيها طعم. فيها قوية. قوة. فيها قوة. شيف، تفضل شيف. بس هذه قهوة مختلفة راي. عندها حساسية على على ما ممكن نطعم مش اولاد صغار قهوة نحن بلبنان. رأيك شيف؟ كشاف. كشيف. رائع. معناه الشيف في متحف الشوكولاتة في لبنان وقع على البسيسة متاع القهوة، معناها ما عادش نجمو نحكيو لهنا. المرة الجاية بدك تجيب لنا اياها على شوكولا. مرة جاي نجيب لك شوكولاتة، بسيسة شوكولا. تلبق على متحف الشوكولا. واضح واضح. هاكا جبت marché من لبنان للبسيسة القروية، المتحف الشوكولاتة في لبنان، وفلفل. هيا هيا، هيبة تحب على الفلفل. الهريسه. عجبهم القرن الفلفل الاحمر. الهريسه. الهريسة. المرة الجاية نجيب لك الهريسه يا خويا. محلاهم بالحق. متحف محلاه على الاخر. العباد اللي تخدم لهنا ولا المسؤولين اللي يخدموا لهنا متربين، accueil استقبال رهيب، يعطيهم الف صحه. من اروع التجارب اللي تنجم تعيشها في حياتك. متحف الشوكولاتة موجود في منطقة اسمها بشامون، اللي يحب يعيش التجربة وكل شيء. وان شاء الله توا باش تشوفوا بلاصة اخرى، نكتشفوا بلاصة اخرى. هذا هي بشامون، مدينة ساحليه هذه. مدينة بسيطة أما فيها متحف شوكولاتة ما شاء الله.